Donc maintenant, nous faisons les grandeurs de rétention. Donc, قبيله قلنا بلي أنا les composés. Une fois qu'il est la colonne, donc il est le détecteur, mais il détecte donc un composé qui a un pic. Donc et ainsi de suite jusqu'à donc qu'il le solution ديالنا ou la solution ديالنا كاملها من la colonne. Donc وفي الاخر كنحسبوا على واحد l'enregistrement بحال هذا et ولا كيتسمى le chromatogramme. Donc هنايا كنديروا لو طون يعني الوقت فاش donc دازوا لي كومبوزي من la colonne le détecteur. دونك اول حاجه اللي هي ضروريه انكم خصكم تفرقوا ما بين جوج انواع ديال لي بيك هنايا. البروميير بيك اللي كيتسمى لو بيك ديال لا فاز موبيل اللي هو هذا ديما كيكون في الاول كيكون صغير وكيكون كيتسمى لو بيك ديال لا فاز موبيل. لي زوتر بيك اللي كيكونوا دونك ابري لو بيك ديال لا فاز موبيل كيكونوا لي بيك ديال لي سوليتي اولا ديال لي كومبوزي اللي عندي في لا سوليسيون. مثلا اللي عندي في لا سوليسيون 3 كومبوزي ولا 4 ديال لي كومبوزي اللي غنسيباري دونك غيكونوا عندك 4 ديال لي بيك. D'accord. Donc, أول grandeur indéfinie هو لو طون مور اللي هو تي ام او لا تي زيرو. شنو هو هذا تي ام؟ تي ام هو الوقت اولا لو طون اللي كاين ما بين تي ايكال زيرو، ودائما تي ايكال زيرو هي لو طون دانجيكسيون. يعني اون فوا درت لو سوليتي ولا لا سوليسيون ديالي في لا كولون دونك كنبدا دونك هنا كنبداو الحساب هنا كنسميوه طون دانجيكسيون. دونك قلنا الطون مور هو الطون اللي كاين ما بين تي ايكال زيرو اي لو ماكسيموم ديال هذا البروميي بيك اللي قلنا البيك ديال لا فاز موبيل. دونك هاد المسافه هذه هي اللي كتسمى لو طون مور. ولكن اشنا هي لا سينيفيكاسيون ديال هاد لو طون مور؟ Donc par définition كيقول لك بان لو طون مور سي لو طون donc de passage d'un composé non retenu. Donc عقل على هذا non retenu par la phase stationnaire. بمعنى ملي كتكون عندي لا كولون هنايا وحطيت هنا لا سوليسيون ديالي دونك لا سوليسيون اللي بغيت ناناليزيها ملي كدوز لا كولون راه ابسوليمون كاينين دي كومبوزي اللي غيدوزو وما غيدخلوش مع اون انتراكسيون مع لا فاز ستاسيونير. مثلا لو سولفون دونك لو سولفون غيدوز ديريكت ما غيدخلش ما غيتشدش من طرف لا فاز ستاسيونير يعني ما غيكونش اون انتراكسيون افيك لا فاز ستاسيونير دونك غيدوز ديريكت مع لا فاز موبيل. دونك وهذا تي ام هو لو طون فاش داز يعني الوقت فاش داز من لا كولون هو اللي كنسميوه الطون مور. اولا بكل بساطه نقدروا نقولوا بلا ما نعقدوا الامور نقدروا نقولوا بان هذا لو طون مور يساوي لو طون دو باساج دو لا فاز موبيل دو لا كولون. دونك هذاك الوقت اللي كتستغرقوا لا فاز موبيل باش دوز من الفوق ديال لا كولون حتى ولا باش تعبر لا كولون كاملها هي اللي كتسمى لو طون مور او لا لو تي زيرو بلو سامبلومون. اسكوني داكور؟ دونك واحد العلاقه ضروريه ديال هذا لو طون مور ولا تي زيرو تعقلوا عليها تي زيرو ايغال ا ال سور مي. ال هو لا لونغور ديال لا كولون يعني الارتفاع ديال لا كولون هو ال كنديروه 11 سنتيمتر ومي هي لا فيتيس لينيير ديال لا فاز موبيل في لا كولون يعني لا فيتيس باش كتمشي لا فاز موبيل في لا كولون كتسمى مي هي 11 سنتيمتر بار سكوند. نقدروا نكتبوا كذلك ايغال دونك ال سور دي سور ابسيلون فوا اس. دونك هذا الا بديتي الفوق غيولي ال فوا ابسيلون فوا اس سور دي. ال قلنا هي لا لونغور ابسيلون هي لا بوروزيتي ديال لا كولون. شنو هي لا بوروزيتي ديال لا كولون؟ هي دونك لا بوروزيتي هي داك لو فيد اللي كاين في لا كولون. دونك الا كانت لا كولون بحال هكايا وكاينه لا فاز ستاسيونير هنايا ولا لا فاز موبيل دونك كيكونوا دي فيد يكون الخوا هنايا مثلا هذيك الخوا ديال لا كولون كاملو اللي كيتسمى لا بوروزيتي. داكور. دونك لا بوروزيتي فوا لا سيكسيون ديال لا كولون. لا سيكسيون ديال لا كولون هو لا سيكسيون ديال القاعده ديالها اللي هو بي ار او كاري. داكور. سيكسيون ديال الديسك ديال لا كولون هو بي فوا ار او كاري سور دي. دونك دي هو لو دي بي بمعنى الصبيب ديال لا فاز موبيل. مازال تكمل يعني ديفلوبي مازال هاد اس غتعوضها بي فوا ار او كاري. داكور. ابسيلون بي ار او كاري سور دي. بعض المرات ما كيعطيكش لو غايون كيعطيك لو ديامتر دونك كتعوض كتعرف بان دونك لو غايون كيساوي لو ديامتر سور 2 دونك غتعوضو هنايا غيعطيك دي او كاري سور 4 كتولي ابسيلون فوا بي فوا دي او كاري سور 4. دونك ماتو غندوزو لو تي ار اولا لو طون دو ريتونسيون اللي هو كيقولوا ان طون دو ريتونسيون ديال ان كومبوزي. مثلا الا قلت لك هذا مثلا الا قلت لك هادو بيك ديال لو كومبوزي ا وقلت لك عطيني لو طون دو ريتونسيون ديال لو كومبوزي ا هو لو طون اللي كاين ما بين تي ايكال زيرو يعني لو طون دانجيكسيون جوسكا لو ماكسيموم ديال لو بيك ديال لو كومبوزي اللي كتقلب عليه. مثلا لو كومبوزي ا جوسكا او ماكسيموم ديال هذا. مثلا الا قلت لك هذا سي لو كومبوزي بي وقلت لك عطيني لو طون دو ريتونسيون ديالو سي من تي ايكال زيرو جوسكا او ماكسيموم ديال هاد لو بيك. دونك اشنا هي لا سينيفيكاسيون ديال هاد لو طون دو ريتونسيون؟ Donc par définition, كيقول لك بان le temps de rétention هو le temps écoulé entre l'injection du composé, le moment, le substance, etc. Donc هو le temps اللي كاين ما بين t égale à 0 يعني ما بين l'injection jusqu'à donc le moment فاش داك لو كومبوزي
le composé داز من la colonne. Donc نعطيك مثلا une fois درنا l'injection كيكون عندنا واحد الكرونومتر دونك كنطلق الكرونومتر دونك زيد une fois la substance ولا هذاك le composé داز من la colonne غنوقف الكرونومتر دونك هذيك لا دوغي ولا هذيك المده هي اللي كتسمى le temps de rétention. Le troisième paramètre qu'on va définir c'est le temps de rétention réduit يعني TR prime. دونك شنو هو هذا le temps de rétention réduit هو من لو طون يعني من هادو بيك ديال لا فاز موبيل جوسكا لو ماكسيموم ديال لو كومبوزي اللي كنقلب ليه على لو تي ار بريم. داكور دونك اشنا هو لو تي ار بريم سوني كو هاد لو طون دو ريتونسيون هما بحال الفرق اننا بدلنا لوريجين. هنا في لو طون دو ريتونسيون خدينا لوريجين ديال الحساب من لانجيكسيون يعني من الوقت فاش درنا لو سوليتي ديالنا في لا كولون. دابا في لو طون دو ريتونسيون ريدويت بدينا الحساب من دونك ملي دازو لي كومبوزي نون روتوني اولا من داز لا فاز موبيل و سميناه لو تي ار بريم. متفقين؟ دونك بمعنى نقدروا نكتبوا بان هذا لو تي ار بريم d'accord هذا لو تي ار بريم ce n'est que le TR donc le temps de rétention moins donc le temps mort ou la moins T0.